الله اكبر. يا حجي، الحمد لله على سلامتهم. والله عايشين وطيبين وما في احسن منهم. والله ماني مصدق. والله عايشين. هلا صورتهم. حق القران جهزت لهم القبر، حق القران، حق الله جهزت لهم قبر. جهزت لهم والله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، جهزنا القبر وطلعوا عايشين الحمد لله. ان شاء الله بدهم يعيشوا ان شاء الله حياة سعيدة ان شاء الله بوجودك انت ان شاء الله. الله يخليك يا رب، الله يحميكم، الله الحمد لله على يوفقكم. سلامتهم. بنعيد ان شاء الله. ايش بدي ادعي لك؟ لا ادعي لكم والله العظيم. امبارح قطعت الامل، ما حدا عم يطلع، ما حدا عم يطلع هون لميت. انتوا خمس طوابق كلها كابسه فوق بعضها، شفت بعينك. ابو سطيف. اهلين اهلين. ابو سطيف، يا روحي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. صلي على النبي، صلي على النبي. صلى على النبي، خلص صلى على النبي. وين سعورة مريومة وين؟ هلا اللي ناخذ مشفى. الحمد لله. الحمد لله يا رب، الحمد لله، إلهي لك الحمد يا رب. الحمد لله، خير من الله. زهورة وقلوبي مريومة. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله يا خيي. زهورة قلوبي، وين مريومة؟ يا راسي مريومة، وين مريومة؟ يا جدة، يا جدة، يا جدة، جبت لك فريز يا راسي يا مريومة. لك الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب. راسي ابو السعد، ما هي تكرمي لعيوني. الحمد لله رب العالمين. نحن هلا موجودين بحارم، بمشفى حارم. الحمد لله رحنا عند الاطفال اللي طلعوا على قيد الحياة من تحت الانقاض. هي معنا زهير الحلو. شلونك يا زهير؟ ان شاء الله بخير انت؟ وانت ايلاف، اسمك ايلاف؟ اه؟ زهير، بدنا نسألك كيفك يا سؤال. ايلاف؟ مبسوطة يا ايلاف؟ بدنا نسألك سؤال، انت لازم تروح لعند بابا ولا البابا لازم يجي لعندك؟ بابا بيجي عندي. ليش؟ انت لازم تروح لعند بابا. ايه. ليش؟ هيك. اشو هيك؟ تيجي عندي بابا. بدك تروح لعند بابا؟ يلا شد حالك مشان نروح لعند بابا. مثل ما شفتوا الحمد لله هن بخير، ولسه في اختهم الثالثة اللي موجودة هون كمان، هي بألف خير ونعمة. كيفك يا عمو؟ الحمد لله. موجوعة عمو؟ الحمد لله على سلامتك. شو اسمك انت؟ اسمي مريم. مريم؟ ما شاء الله. الحمد لله، شعور لا يوصف. الحمد لله رب العالمين على سلامتهم. طبعا ابوهم عايش وامهم عايشه الحمد لله بعد خروجهم من تحت الانقاض، بعد يومين كاملين قضوها تحت الانقاض.